محمد، بالغت في المقطع اللي امس. ان الحصان يحس. شوف، الخيول فعلا تحس لدرجة انك مش انت اذا ناديت الحصان يجيك، فهمك، لكن هو ما يوصل لمرحلة انه هو يفهمك اللي ممكن يركب السيارة ولا يسوي اشياء، لا، هو يحس، هذا احساس. زين، الحين الطفل انت مثلا لعمر 2.5 سنين الى 3 سنوات، 4 سنوات، اذا قلت له بابا روح جيب لي ماي يفهم، صح؟ ويحس عادي، يبكي عادي كذا، صح؟ نفس الشيء الحصان، انا اعتبره طفل عمره 2.5 سنين، 3 سنوات، 4 سنوات. الطفل هذا ممكن اذا انت فتحت باب الشارع شو يصير؟ يروح للسيارات، تدعمه سياره. هو فهم قبل بس في هالمكان ما فهم، ما استوعب الفكره. نفس الشيء الحصان، نفس الشيء، ممكن ايش يروح عند السيارات، ممكن حصان السيارة تدعمه كذا. ليش؟ هو يفهم بس فهم شيء بسيط، بس الاحساس يحس. هذا حيوان. يظل حيوان لكن يحس. مش انت الحين لو انت ركبته مثلا او انا خليته، صح؟ هو حيوان، مش المفروض يشرد؟ ليش ما شرد؟ خلاص، تعود على شيء معين، فهم اشياء معينه، واضح؟ سمعني صهيل الخيل.